ندخل. انت فتحتي الباب ودخلتي، ولا كي حابة تزيدي تدخلي لقلوبنا. انت لسانك طويل، بصح انا نبغيك. بل انا نروح على اقعدي عندي ما نحكي. بعد اللي صرا على بالي صعيبة باش تسامحيني، بصح والله ما كان قصدي، كانت غلطه. حطيتي الدواء في القدرة البابا، غلطه مازال كي تعاودي فيها. يا بنتي قلت لك ما كانش قصدي، ما كنتش على بالي راح يمرض هكذاك ويقعد في السرير. اصلا كانت نيتي مع امير ماشي الحاج. تشفاي بكري كنا نلعبوا، يحط لي الفلفل في القهوة وانا نشربه، على بالي بلي عندي الحساسية وندوخ ونلعبوا. هاد اللي صرا وانتي نايفتيني، بالك حاطه ما عنديش قلب. ماشي حاسبه ما عندكش قلب، حطي يدي في المصحف ما تحسي ما عندك قلب. يهديك ربي يا طفله، رانا دم واحد، حبيتي ولا كرهتي. ما راكيش تشوفي راني وحدانية، زيد خويا في الحبس، ما عندي حتى واحد. لا واش قلتي يا روزا؟ شوفي قمره، مليح الواحد يستعرف بالغلطه اللي دارها، بصح انتي درتي غلطه كبيرة اللي خلات كامل العائلة تشك بلي انا اللي حبيت نقتل بابا الحاج. حتى انتي يا روزا، وانا اللي حاطه قلبك ابيض ناس ملاح درتي كيفهم. يا وفهموا ما عندي حتى واحد في هذا الدوار، عندي غير العائلة هادي. حتى من سعيد ولا يتبلى فيا، اصلا تبلى الدوار كامل. فهمتش كيفاش حبيتيه؟ حابة نفهم برك. راكي تحكي من نيتك على سعيد؟ ايه، كون جيت ما نبغيكش نحكي لكش عليه، انا نعزك ونحبك، على هكاك حكيت لك.